أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. ليس لوقعتها كاذبة. एक ही आवाज में पढ़ा करें। خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون المكنون جزاء بما كانوا يعملون كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء